السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا أصدقائي؟ النهاردة جنى نجحت في الترم الأولاني في سنة تانية ابتدائي وجابت إيه؟ كله امتياز. ورينا الشهادة يا جنى، ورينا لأصحابك. نتيجة مش الشهادة. النتيجة ممتاز، جايبة ممتاز في كل المواد والمجموع النهائي ممتاز. وده حاجة طبعا ايه؟ طبعا ممتاز دي بتبقى نسبة أكبر من 85%، يعني أكيد هي جايبة الدرجات النهائية. السنة إن شاء الله الجاية هيكون في درجات ونعرف الدرجات بالظبط. فدي شهادة جنى، ألف مبروك يا جنى. وبهذه المناسبة احنا جبنا هدية جميلة لجنى. يا ترى ايه هدية جنى يا رودي؟ انت لابسة ايه يا رودي الأول؟ أنا لابسة كتكوت؟ أنا لابسة ديك شاطرة يا رودي. دي. ماشي. وانتوا لابسين نظارات؟ أيوة. ماشي. كده. نظارات جميلة. يا جودي الصندوق فيه ايه؟ البنزل. ماشي. الصندوق فيه ايه؟ البنزل. ايه الروبنزل ده؟ البنزل كرتون. كرتون؟ أيوة. لا مش روبنزل. مش روبنزل لا. طيب هنعد 1 2 3 يلا 1 2 3. لا مش كاميرا. أمال إيه؟ غسالة فول اوتوماتيك. هتشتغل غسالة فول اوتوماتيك جميلة جدا. شايفين شكلها جميل ازاي؟ وبتغسل وبتحط لها مسحوق وميه وحاجات جميلة. هنشوف بقى ايه الغسالة دي. هنفتحها. بنتي ماسكة. عايزين نفتحها نوريها لاصحابنا. أيوة عشان ماما. كرتونة الغسالة، كرتونة جميلة. واو. طلع الغسالة. وفيها ايه هنا؟ في حاجات هنا. ماشي ثانية واحدة هتشوف بس. دي الغسالة، ده شكل الغسالة. يلا بقى نفتح كمان. ثانية واحدة طيب ثانية. استني. لا لا. واو. مين؟ استنى. الباب فتح. ثانية واحدة نشوفها عشان معاك. واو. عشان معاك الهدوم. ايوه. هي في ماشي ثانية واحدة. شماعة أيوه. فين الهدوم؟ ما لسه هنحط لها الهدوم بتاع الرزق. بالراحة. نعمل تلفزيون طلع بابا احنا هم وده درج الغسيل. درج المسحوق. ثانية واحدة بقى. ثانية هنشوف. ده زرار التشغيل. ايوه. وده ده الصرف بتاعها. في صرف ورا في ظهرها ايوه. عشان تصرف المية. ايوه. تصرف المية كده. بس هو خرطوم الصرف بتاعها. ايوه. هنشغله طبعا بعد ما نخلص ايه صرف الغسيل. ودي الحجارة بتاعتها. الحجارة بتاعتها ايه؟ عايزة نفكها. هنركب الحجارة وهنركب وهنشغل الغسالة معاكم ان شاء الله في فيديو جديد. النهارده بس كان فيديو فتح العلبة بتاعت هات كده. والفيديو الجاي ان شاء الله استنونا عشان خاطر تشوفوا الغسالة وهي بتغسل مباشرة معاكم في الفيديو. ماشي؟ ألف مبروك لجنى. قولوا كلكم ألف مبروك لجنى. يا جنى. وكل سنة وانتم طيبين. وقولوا لأصحابكم مع السلامة. مع السلامة يا أصحابي. قولوا لهم مع السلامة يا جودي. مع السلامة. ماشي.